دابا راه الناس فاش كتحراف ليهم وفي ال départ كيفاش غيطراسي هاد الدروج، راه هذا هو السؤال. ماشي بنادم تيجي تيشرط هذا هو طالع 17 غادي 30 17 30، كيفاش يخرج؟ راه هذا هو من ال départ. المعلم ولا خدام ولا اللي باغي يتعلم خاصو يعرف كيفاش اول خطوة يديرها في الدروج. راه هذا هو السؤال المطروح اخي محمد. طبعا انت اول خطوة راه كلشي كيعرف يحسب ويقصى. اول خطوة العلو من الضاله للضاله كيتقسم على عدد الدروج، مثلا 18 درجه. العرض انت هنا حددتي العلو ديال الدرجة، العرض كتشد المسافة اللي هي ديال الدرج، مثلا هي هذه كنحيد منها الا عندي جوج طبالي كنحيد هاد الطبلة وهاد الطبلة، عبارة هاد المسافة نقسمها على عدد الدرجات اللي عاطيك المهندس، اللي عاطيك المهندس هكاك باش يفهموا الناس. شوف المهندس راه ما كيدير هو مثلا المسافة ديال الدروج حتى كيكون حاسبها شحال غتخرج هنا وشحال غتخرج هنا. انت تحاول تقسمها على حساب داكشي اللي عندك في ال terrain. شنو عندنا في الدرجة؟ عندنا جوج حوايج، ال contre-marche وال marche. ال contre-marche شنو اللي كيتحكم فيه؟ كيتحكم فيه العلو ديال الدار، وال marche ولا الزطمه كيتحكم فيها العرض اللي عندنا في الدرج. كيفاش غنخرجوا حنا ال contre-marche ولا كنقولوا حنا ال marche؟ شحال عندنا هنايا؟ حنا عندنا من الداله، من هاد الداله هادي لفوق الداله 3 متر. 3 متر. 3 متر. واخا 3 متر fini كنزيدو عليها 7 سنتيم ديال الفورمة والجلد، 2 متر. 2 متر في ال marque. 2 متر فوق ال marque، 2 متر. حنا عندنا هنا علاش دينا حتى الارض 13. هاد 13 كنقسموها على العدد ديال الدروج اللي عندنا. حنا ديما كتلقى في ال plan المهندس عاطيك شحال من درجه عندك. عندنا 13 غادي نقسموها، حنا عندنا هنا 18 درجه، مقسومة على 18 درجه عطاتنا 17.22، يعني هنا 0.17 17 سنتيم في الدرجة، 17 سنتيم وشوية في الدرجة. هنا شنو حددنا؟ العلو ديال الدرجة 17، عندنا في الدرجة 17 وشوية. شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا العرض ديال الدرجة. العرض ديال الدرجة حنا عندنا هنا جوج طبالي عندنا فيهم متر و20، شحال نديرو؟ ايوا متر و20، وهنا عندنا ال fond هي متر و40، نديرو حنا متر و41 باش تبقى لنا الطبلة مزيان. ها هي. غنجيو كذلك للجهة الاخرى متر و20 من الليل، متر و20 ديال الطابله، ديال الطابله. هاد المسافة اللي بقات هنا ايوا غنقسموها على عدد الدرجات اللي عندنا في هاد المسافة، غادي نقسموها على عدد الدرجات اللي عندنا في هاد المسافة اللي هو 8 درجات. يا خرجت 30 في الزطمه نديروها، 28 نديروها، 29 نديروها. هنا عطاتنا 42. محمد راه خاصك 42. داك الشرح عندك راه ماشي هو. على 8 درجات 30 فاصلة شي حاجة اللي هي تقريبا 30 وجوج الميل. شحال خرجت من درجه؟ لا عندنا حنا عدد الدرجات، عندنا حنا 9 ديال الدرجات في الطبلة، الا حيدتي الطبلة كنبقاو 8. عندنا 2 42 الا قسمناها على 8 قلنا خرجت لنا 30.2 الميل. صافي كنبداو نتراسي العلو 17 وجوج الميلين، العرض 30 وجوج الميلين، حنا غادي حتى كنوصل للطبله. الطبلة كندير 14 ديال البيطون، 14 ديال البيطون تضرب الكل. صافي فهمتي يا معلم دابا؟ فهمنا. قال لك لا راه كلشي محمد كيعرف. مثلا دابا مثلا غيمشي مثلا يطلع 18 ويمشي 20 ويمشي 30 و17 كلشي، وكيفاش تخرجها مثلا باش تهرب انت 20 ديال ال fond منا ودير الماركة ملي تجيب مثلا هاد 2 متر ودير الماركة وتحسب هادو على عدد، تقسم هادو على عدد الدرجات. هو القاعدة شنو كدير؟ كتعبر هاد المسافة اللي عندك من راس لراس. نقولوا حنا عندنا هنايا وحيد منها نحيدو منها 20 ديال سميتو ديال ال fond. بعض المرات كيكون الحيط هنايا ولا ال voile، انت كتعبر المسافة اللي هي ديال الدرج الاصلية من الراس للراس. الا عندك جوج طبالي كتحيد منها الطبلة من هنا والطبله من هنا، داكشي اللي كيبقى في الوسط كتقسمو على العدد ديال الدرجات. عندك 220 في الدرجة كتحيد 220 220، عندك 210 كتحيد 210، عندك 210. ما عندكش الطبلة كاع كتحيد، عندك غير طبله وحده. بحال دابا مثلا كاين الدرج اللي كتلقى غير طلعه وطبله وحده، كتجي كتحيد تعبر المسافة من راس للراس، كتحيد من الطبلة داكشي واللي بقى تقسمو على عدد الدرجات اللي عندك، داكشي اللي خرج لك انت خرجتي العرض ديالك هكاك. دابا راه الناس فاش كتحراف ليهم وفي ال départ كيفاش غيطراسي هاد الدروج، راه هذا هو السؤال، ماشي بنادم تيجي تيشرط هذا هو طالع 17 غادي 30 17 30. كيفاش يخرج؟ راه هذا هو la base. خاص من ال départ المعلم ولا خدام ولا اللي باغي يتعلم خاصو يعرف كيفاش اول خطوة يديرها في الدروج. راه هذا هو السؤال المطروح اخي محمد. دابا انت اول خطوة راه كلشي كيعرف يحسب ويقصر. اول خطوة العلو من الضاله للضاله كيتقسم على عدد الدروج، مثلا 18 درجه. العرض انت هنا حددتي العلو ديال الدرجة، العرض كتشد المسافة اللي هي ديال الدرج، مثلا هي هذه كنحيد منها، الا عندي جوج طبالي كنحيد هاد الطبلة وهاد الطبلة، عبارة هاد المسافة نقسمها على عدد الدرجات اللي عاطيك المهندس، اللي عاطيك المهندس هكاك باش يفهموا الناس. شوف المهندس راه ما كيدير هو مثلا المسافة ديال الدروج حتى كيكون حاسبها شحال غتخرج هنا وشحال غتخرج هنا. انت تحاول تقسمها على حساب داكشي اللي عندك في ال terrain.